مصدق تحكي هكا عملت له؟ هكا عمك فاش درت له كيما قلتي لي سوا سوا، يعني شوف كاش بديتها له. اسمع، احكي لي بالضبط، ما تزيدش حتى شيء. شوفي، بديتها له. شوف شريكي. شريكي. انا باش نقرا 7 سنين ومن بعد نقابل يماك، هاد العفسة oublie، d'accord؟ خلينا العجوز، خلينا نهضروا. او déjà حيجيبي لي الماء. هيا حاجة واحدة اخرى، انا انسانه ن supporter النهد الملاحة. حبيت تتزوج بيا ولي النهد كيما انا، sinon الله يسهل عليك خو، d'accord؟ خاطر حنا في الدار هنا كاع ي supporter و الملاحة الحاجة. حاجة واحدة اخرى، تروح تغني نجي، تروح tourner معاك. صحتك بنتي. تروح تحوس شريكي، رجلي على رجلك ونلصق لك فروده. انا عندي طاكسي. d'accord. تسمى مضطرين نخرجوا كامل كيف كيف هكذا، يعني الروضة كما نقولوا في المثل تاعنا يعني. وش بيك ساره؟ اه شريكي، هدا هو القماش، ادي ولا خلي. واش قلت لي سي سليمان قبيل؟ خير البر عاجله. لا لا سي الجمعي. كل عطلة فيها خير. نوضي نوضي الحاجة، نوضي نوض عبدو نوض. غدو تعشاو. نوضي يما نوضي. نوض. صح. قلنا سمحونا. وليدو، لو كان دوك تنحي لي شوية دم ديري فيها سنواق البلوس، السكر راهو طالع، كنت تطلعي للبيت تجيبي اعطينا انسولين، الله يسترك. ما كاش مشكل شيخ. ايا.